شجر الأراك أراك تزهو مورقا عودا فما لك مورقا لا تجزع. أيروق عينا منزل بك رائق ومنازل التنزيل قفر بل قعود والدين قوض أهله فمحله دثر وشتت شمله المتجمع لله أقمار أفلن بكربلاء ولا بيثرب والمحصب مطلع. أنست بهم الطفوف وأوحشت هضبات يثرب والمقام الأرفع طف بي على مغنى الطفوف وخله مستعبرا أعلمت من بك مودع فيك الإمام أبو الأئمة والذي هو للنبوة والإمامة مجمع مولا بتربة الشفاء وتحت قبة الدعاء من كل داع يسمع فيك الذي أشجى البتول ونجلها وله النبي وصنوه متفجع فحياة أصحاب الكساء حياته وبيوم مصرعي جميعا صرعوا ما أحدث الحدثان خطبا فاضعا إلا وخطب السبط منه أفظع دمه يباح ورأسه فوق الرماح وشلوه بشب الصفاح موزع لهفي لآله كلما دمعت لا عينون بأطراف الأسنة تقرع تدمى وتضرم فوقها أبياتها ويماط عنها الملفع يقول السيد ابن طاووس وتسابق القوم على نهب بيوت آل الرسول وقرة عين الزهراء البتول فخرجنا بنات رسول الله وحريمه يتساعدن على البكاء ويندبن لفراق الحماة والأحبة. قال حميد بن مسلم ورأيت امرأة من بني بكر بن وائل كانت مع زوجها في أصحاب عمر بن سعد فلما رأت القوم قد اقتحموا على نساء الحسين في فصاطهن وهم يسلبوهن أخذت سيفا وأقبلت نحو الفصاط
بكر بن وائل أتسلب بنات رسول الله لا حكم إلا لله يا لثارات رسول الله فأخذها زوجها وردها إلى رحله ثم أخرجوا النساء من الخيام وأشعلوا فيها النار فخرجن حواسر مسلبات حافيات باكيات فقلنا للأعداء بحق الله إلا ما مررتم بنا على مصرع الحسين فمروا بهن على المصاريع فلما نظرت النسوة إلى القتلى صحن وضربن وجوههن مروا بهن على القتلى مطرحتين ما بين منعفر في جاين بمصطلمي ومذ رأت زينب جسماي الحسين على بوغى خضيبا بدم النايحر واللممي نادت انسان عيني يا حسين اخي يا املي وعقد جماني المنضودا يا ودعتك الله يا عيوني خويا يردون عنك ياخذوني زجري وخولا لي باروني انا نخيت اخوتي وما جاوبوني يا اهل الحمية ما تجوني من يد الاحد تخلصوني يقول الراوي فوالله لا انسى زينب بنت علي وهي تندب اخاها وتنادي بصوت حزين وقلب كئيب يا جده يا محمد صلى عليك ملائكة السماء هذا حسين مزمل بالدماء مقطع الاعضاء وبناتك سبايا والى الله المشتكى والى محمد المصطفى والى علي المرتضى والى فاطمة الزهراء والى حمزة سيد الشهداء ومحمد هذا حسين محزوز الراس من القفا مسلوب العمامة والرداء بأبي من أضحى معسكره يوم الاثنين نهبا بأبي من في الساطه مقطع العرى بأبي من لا هو غائب فيرتجى ولا جريح فيداوى بأبي من ردت له الشمس حتى صلى فأبكت والله كل عدو وصديق ثم إن سكينة سألت من عمتها لمن تخاطبي فأجابتها أخاطب أباك الحسين فألقت بنفسها من محملها إلى جسد أبيها واعتنق بجثتها منادي يا والدي والله عظيمة أنا صير من زغر يتيمة مويا والناح من عقبك لجيمة فأبكت جميع الأعداء قال ابن سعد نحوها من على جسد أبيها
فاجتمع عليها عدة من الأعراب فجروها من على جسد أبيها، قامت والدموع جارية وكأن بها نادت بويا برضاك لو رغم عليا، أنا يجرني العدو من بين يديك أصرخ ودير العان ليا، وادري بحميتك ما تخليك معذور يا الحز ورديك. يقول الراوي ثم إن عمر بن سعد بعث برأس الحسين عليه السلام في يوم عاشوراء مع خول بن يزيد الأصبحي وحميد بن مسلم الأجدي إلى عبيد الله